أرسط زينة بعال عوت عسرا قنبت فرقالسي صنعات حدنة حزب تግራይ كم ዝኾነ ተገሊጹ ኣብ ህንጸት መንገዲ ምስ ጸገም ካሕሳት ኣሳሲሩ ጸገም ዘለዎን ወረዳታት ሕቶን ብሕጋዊ መንገዲ ከፍልጣ ይግባእ ኢሉ ኮሚሽን ፕላን ትግራይ ኣብ ሸቐጣት ዝረአ ዘሎ ናህሪ ዋጋ ኣብ ዕለታዊ መነባብሮኦም ጸገም ይፈጥር ምህላው ነበርቲ ከተማ መቐለ ገሊጾም ንለውጢ ከባቢ ኣየር ስዒቡ ብካንሰር ጡብን ማህፀንን ኣብ ሰሜን ኣፍሪካን ማእከላይ ምብራቕን መጠን ሞት ይውስኽ ከም ዘሎ መጽናዕቲ ዩኒቨርሲቲ ኣሜሪካ ኣብ ካይሮ መላኺቱ ተኸታተልቲ ቴሌቪዥን ትግራይ ነሰዓት ዝሓዝናዮም ዕለታዊ ዜናታት ሒዝና ቀሪብና ኣለና ዜናታት ሰዓት ብምራሕ ኣነ ተኸልቲ ክፍለ ብመዳይ ምልክት ቋንቋ ሰለሞን ሃይሉ ምስ መላእ ሰሙያ ስቱድዮ ቴሌቪዥን ትግራይ ብምዃን ሓቢርናኩም ጻንሒት ክንገብር ኢና ክሳብ መወዳእታ ምሳና ጸኒሕኩም ክትከታተሉ ድማ ብኽብሪ ዓዲመ ናብ ሓፀርቲ ዜናታት እዚ ዕለት የከስግረኩም ልዋም ገብረ ኺዳን ድሕሪ ዝሓፀር መሰጋጋሪ ሒዛትና ክትቀርብ እያ ሰናይ ምክትታል سلام تعنا هبلي كم يصنعكم خبركم تملكتنا الساعة زيز مرزنا يوم حاضرت زيناتنا بكم كنبلينا سناي مكتال أما أخلاي بيت فردي كتما مقالة شوعات كفلة كتمان تواريزو زصنحه قلقالوت بقلطف نمجمار أمر رددا تبصحو قبل علت أكلات فتحن داينتن زقاتم زلونا يوحسنا ጸገማት ጊዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ ብዘላቅነት ምፍታሕ ከም ዝሰርሕ ኣረዲኡ ፕሬዚደንት ጊዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ ታደሰ ወረደ ግንቦት 18/2017 ዓመተ ምህረት ምስ ላዕለዎት ኣመራርሓ ትካላት ፍትሕን ዳይነትን ኣብ ስርዓት ዳይነት ዳያኑን ኣኽበርቲ ሕግን ብዛዕባ ዘንጸላለዎ ናይ ድሕንነት ስጋት ኣመልኪቶም ዝርዝር ምክክር ኣካይዶም ኣብቲ ምክክር ዝተረኸቡ ፕሬዚደንት ላዕለዋይ ቤት ፍርዲ ትግራይ ኣይተ መንግስቱ ተኽላይን ሓላፊ ቢሮ ፍትሒ ኣይተ ሓድሽ ተስፉን ኣብ ኣካላት ፍትሒ ትግራይ ብሓፈሻ ኣብ ማእኸላይ ቤት ፍርዲ ከተማ መቐለ ድማ ብፍላይ ብዛዕባ ዘንጸላለዎ ናይ ድሕንነት ስጋት ብዝምልከት ዝርዝር መብርሂ ዝቐረቡ እንትኸውን ጊዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ ኣብ ልዕሊ ትካላት ፍትሕን ዳይነትን ኣጋጢሙ ዘሎ ጸገም ንምፍታሕ ብልዑል ትኹረት ክሰርሕ ሓቲቶም ፕሬዚደንት ታደሰ ወረደ ብወገኖም እቲ ተፈጢሩ ዘሎ ጸገም ብዘላቕነት ብምፍታሕ ድሕንነትን ኣመራርሓን ሰሙያን ኣብያተ ፍርዲ መሓውር ፍትሕን ብዘተኣማምን ኣገባብ ውሑስ ንምግባርን ተሓታትነት ንምርግጋጽን ምስ ላዕለዋይ ቤት ፍርዲ ትግራይ ቢሮ ፍትሕን ብሓባር ብልዑል ትኹረት ከም ዝስራሕ ምግላጾም ቤት ጽሕፈት ፕሬዚደንት ሓቢሩ በዘቢሉን እቲ ናይ ድሕንነት ስጋት ምስ ዝምልከቶ ኣካላት ብምርድዳእ ብውስን መልክዑ መፍትሒ ስለ ዝተቐመጠሉ ካብ 21 ጉንበት ጀሚሩ ስሩዕ ግልጋሎት ከም ዝህብ ቤት ጽሕፈት ፕሬዚደንት ሓቢሩ عسرا قنبت حزب تግራይ ንዘመናት ይወጽሐ ዝነበረ ደርባውን ብሄራውን ወጽዓ ብዝኸፈሎ መሪር ናይ 17 ዓመት ተጋድሎ ሓራዝ ወጸሉ ይክብል ቢሮ ጉዳያት ኮሙኒኬሽን ትግራይ ገሊጹ እዚ ከምዚ ኢሉ እንዳሃለወ ህዝቢ ትግራይ ብጸላእቲ ይወጽሐ ዝነበረ ሓሳረ መከራ ናብ ጆኖሳይድ ክብ ዝበለ ምዃኑ እናሓሰብና ትግራይ ሕዚ ዘላትሉ ተኣናፊ ግዜ ብወነ ተረዲእና ዝተበታተነ ዓቕምና ሓድነትና እንእክበሉ ጸጥታናን ሰላምናን እንውሕሰሉ ክኾን ይግባእ ኢሉ ብተወሳኺ ብኩና ዝተበታተነን ዝተመዛበለን ህዝብና ናመረበቱ እንምልሰሉ ሉዓላዊ ሕገ መንግስቲ ግዝኣትናን ዝኽበረሉ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ብዘይ ተሸራረፈ መንገድን ፍጽመሉ ስራሕ ብምስራሕ ይብል ቢሮ ጉዳያት ኮሙኒኬሽን መበል 34 ዓመት ዝኽሪ 20 ጉንበት ኣመልኪቱ ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ حوحت سممعنت بريتوريا بملؤنت كتكبر كم تسرح بمخنيات مبل 34 عمت عوت 20 قنبت أو زوت أوتو مجلسي أفليتا اتمجلسي سممع بريتوريا بملؤنت كتكبر كم تسرحن حزون تتصنتات يقصل كم زلو بمحبار بحيل استقبت أمريت تجراي كملس سقاين موتن أب تحت وررت زنبر حزب خبقع بتأمية حمام زهالق زلو تمزابلتن تسددوا وجناتن نمربتهم كملسون تصويعا على ملخاو مدرادرتي منقستاتن تكالاتن هون سممع بريتوريا بملؤنت تتكبيرو سقاي حزب تجراي كبقع تاريخا وحلافنتهم كفتصمو حبيرا
مبل 34 عامت زخري عسرا قنبت كبرتاتن قالسن عاوت عسرا قنبت نموحاس لو آلاونتنا بزبل مري حساب أب كتما عدقرات زتا تساليتو تساتفتي تزتا خمزبل ووت ألاتي تدقاقامي أبلع لحزب تقراي جاف النافت صمو نمنتاي حدقات نمرز تقام حزبي بمرسع نخبدوم زحدرو وقنات كحتتو زي قبر نتقالاساي نمنتاي كبر زي وهابو زبلون قالوت حتوتاتن قريبهم بزملكتهم أكالات دما مبلاشن مبرهن تواهبو وميو أفتزته نبارات تقادلتي سدرا سوات محبر تقادلتي تمزابلت وقنات محبر مناسين دك إنسيون صراحتنياتات منقستن ولك أتكالاتن كالوت كفالات حبرة السبن تاريخيبهم كم تصابت حابريتان ركبن كتما عدقرات وكلتي لجستن أجر هجراتن أما أخذ ديموبلايزيشن عد براخ زلو كيدي داغمة زنبرا وي ديموبلايزيشن عدت أكايدوم نتم عدتنياتات مريحهم زمتسو أب بروغرام لمعات ود بحبرات هجرات دايركتر DDR مستر باسل ماسي بروغرام DDR إثيوبيا زحجزو عصرت حدا هجراتن لجست تكالاتن كم زلو قليصهم أفتو عدس تساتفو وكلتي هجرات كندا أمريكا إنجليز جابان سويدن فنلاند دنماركن حبرة أوروبا نتم انقصاص كم استعزبو حبيروم أب تقراي زكايد زلو مسرح DDR بمنقستات إثيوبيان تقراين بمتحوار لجست هجراتن يكايد مهلاون بستوادد منقدي قلصل كم زلون مستر باسل أبريهم التحباري ما أخذ ديموبلايزيشن عد براخة آيتا أساي قبر مدهم بقدوم اتم أخذ سراح كابس جمر كاب عسرا ميازيا كلتشحن 10 عامة مرد جميرو بمعالتو كلتا مئة سلت أنت بمقبال سرحو بستوادد منقدي يكايد مهلاو أملكتهم بدكتور هايلو هافتوز تصحفت أخصم جورا معبالة أفريكا زر استا مصحف تمرقة اتا مصحف 10 معرافاتن كلتا 263 قصن زحازتن تدخل مرمر مبقلاو سلطان أخصم تزنتو مخانا صحفن دراسن اتا مصحف دكتور هايلو هافتو قليصم صحفن دراسن دكتور هايلو أب عبيت قانقان بحالن تقرنيا ناي بعلوم أبركتوز قبرو بعال تقعد من تخونو أب استفلاليو لعلو تكالات تمرتي كرتا لعلو التكالات تمرتي بممهرنت أب وان قزة مريحنت آيتا قبرو عصرات دما حلاف بيرو بحلن سبورتن كوينام كمز صاروحون TBS TV أب زدالو مدرخ كبرن موسان تاقليز ايو نت مدرخ زي سنادة تلفزيون TBS أب تقراي أب استفلالي عودتات سرح نتقراي كاولدنا ولدو زم حلالف سرحتي نزفت أمو تاقارو كبر مهابي قبؤمي بزبل حساب نت مدرخ كبرن موسان كمز زدالو دما أمرا رحا تتكال غازيت انيا آبيل قعش تزاريبو كم تصاب جنت كحساي نلوط كليما سعيبو بكانسر طوبن مهصنن زسعب حدقا موت ابزت حساس بدرجة 5 بصحي يونيفرسيتي أمريكا اب كايرو علاو غيرو لوط كليما موت دق انستيو ماخلاي مبراقن سمين افريكا بزخف درجة يوسخ مهلاو زدقسو تمراماري قدم حزي اب حد شح دق انستيو يمزغب كاب زنبره 175 موت ناب كل 180 موسخو يرد نكواتارن حبرات عرب امريتن حاويسو اب شدشته هاجرات مصنعته خمسه سالط ازغلصو اب يونيفرسيتي أمريكا اب كايرو تمراماري كانسر دكتور سانغسچون بدرجة حكمتي متن موت يوسخ مهلاو أرديهم نلوط كنتات أير سعيبهم زمصو بخلتن وعن تنك حمام كانسر يخون مهلاوم زبرهو دكتور چون هاجرات اب محواي هافت تفطرون من كاي بخلتن كسرحه مخرى حساب كم زغربو مرداتا يونيفرسيتي كايرو يملاخت يبل صبصاب قبر بزابير هايلو نساعات زحرنا يوم حاصر زينا فاصل ساعات سازيمنا لوام قبر كدان مساكم صنيحه سلام حترتي زيناتات تخطاتيلنا تمليسنا زخبركم بتملكتنا حزد ما بزرزرنا بنريم زيناتات زعلت كنسجر عاوت عيسرا قنبت تخبر حقاو جزاءات تقراين موحاسنة تمزابلتين عم مربتهم من مملاسن تخرت كوهابو كم زقباء تقليزهم زي استقلت مبال 34 عامت بعل عاوت عيسرا قنبت مخنيات بمقبار ببيرو حرشافت تفترو تقراين كالو تابعات عيو منقستن أبزي تسالت أزتايو نتصاب تابت تادل دانيو قويتوم نقوس
بمقنيات مبل 34 عامت عوت عسرا قنبت بيرو حرشان هفت تفترون تقراين كالو تابعت عيو منقستن زاتا ساليتهم بعال عوت عسرا قنبت وطيت نعاتن حدنة نزب تقراي كم زخونة زحبرو اي تخال اي قبرهوت تمزابلتين عم مربتهم نمملاسن حقاو قزاء تقراين محاسن كن الرباربي قبائلهم مئنت سلام مئنت لمعات مئنت ديمقراسي لهم ترت شوعة عمد زنورت كالسي عوت كتبصح غير واي حزب تግራይ حزبنا تمزابيل يزلو لو አላው መሬትና በወረርቲ ተታሒዙ ይዘሎ بግልጽ እንዛረወሉን መልእክት ንሕልፈሉን ዕለትዩ ጉንበት 20 حريا حزب تግራይ سلامن لمعاتن يزبلو حلفي بيرو حرشان هفت تفترون تግራይ دكتور إياس برهان ابز حز اوان كاب زلو صقمات نموطا مستام حدنسنا وساني خم زخونه اگنزيبهم ولا صنت ገጢሙና ተኾነ ናብ ሰላም ፕሪች ንግበር سلام يحد نقبرنا ولا تقولينا نحلنا سلامي تقرأي سلامي زدلي فحتى يكونن تقرأي كم تقرأي حدك خون اللو حدنتنا زت أنا آخر أول خونة بريج أم صرح صرح أني زخونة أكتيفيتي تعنتو مواسطنا تايلو لكم حدنت زبط كرام التنخارية بسانكي قلت مرحنات حزب تግራይ ዝገበረው መስዋዕትነት ተካሂዱ ጆኖሳይድ ተፈጽሞ ይዝወሉ ተሳትፍቲ እትዘተ ቦገኖም ሕዝውን መዋጾ ህዝብ ትግራይ ሓድነቱ ምጥነኻር ከም ዝኾነ ይገልጹ ተህዝውን ባዕሉ ልግምግመሎ ስትራቴጂክ መሪሕነትና ውድቀትዩም ኩሎም ጸገማት ልመጹ ልብል ዓበይቲ ሓሳባት ይለዓሉ እዮም ኣብ መሪሕነት ለለና ጸገም ተመሪሕነትና ሓቋፋ ይኾነ ፖለቲካ ፈላላይኻ ግን ድማ حاقل غنى نتقرأي حسب سبب متراي أصنو تيبكا تمريحنتنا كتنا خير اللو معرنة وحدنت زلوا إثيوبيا تاني سناون أو إثيوبيا تزي كوينو قد كشم مسال عرسو الثاني زبل حقة من قستك تصدق زجبارة مع تجنا أي تسويه كأو حزز خف أدمى ناب تقرأي راح زت أمته ورار زمته متينا حزقن رأس زقنعه سينو الله سدرسو حزب بسم توم سماعتات صاوعيتي تايو رسهم كقنع نغبرهم عقم زلوا بعقم كسرح نغبر عقم زيبلو انجرا كبلع تدريرو كحدر بررو كعصو نغبر كلهم امسينا يوم زنبرنا عوتات حدقات يوم حزبون يقصلو سلازلو كاو خمغيرنا نوصل لنا انتاي نغبر لنا زويليو تعبينتي ناي غنبت 20 كخول زغبو الى زحسبانون تግራይ كاوزو خناتات زي كاوز غطيم وازلو كنوص حد دقيقة حد مدرخ حد سكند نزي أنا هنتكمل لازلنا إليه حسوانا عوت عسرا قنبت حزب تግራይ أنصار بيرا وطعان جقونان عصر شوعة عمتها زقبرو هلخ زود قلسن بزغفلو مسواتنا تنستمزقب عوت كم زخون دما أبتستسالت أزتا تحبيرو فتح زي رخبة حتى محبرسب نقدن تكالاتن تግራይ هتصوص علوات كوهابو تحاتيتم حيل عمام فاينانس قعزو حويت فاينانس تግራይ زبل اب مسراز لقحن حفشاوي طلب حويت محبرسب نقدن تكالاتن تግራይ زتيو هافتم قبرهانس كم سعو قربوي حيل عمام فاينانس تግራይ نكوينات تግራይ سعبون زقاط معنوات زمتن كحسن مسراز لقحن ولدن زتمتو مدرخات ناسالته مصنحو يذكر مقصلتنا يزدما غعزو حويت فاينانس تግራይ زبل اب مسراز لقحن حفشاو طلب حويت محبرسب نقدن تكالاتن تግራይ زتيو اب تمرخ مزاتي صحف زغربو دكتور تادله تافسن دكتور معز حدشن اب تعودي زبصح عنوت عدا محبرسب نقدن تكالاتن زي مسرازون سراحت داغ محويتن هنصتن زي مجمارون وطباو قلولاو اغاديدو ويلوم نتو ناي نقد محبرسب حيال غدات اب راسي مالون سمالون أبرسي أسيتون زوج خلو بخالي دم كان سهر الرياء لقوا ويب لقح وين بخالي من جدي كجني إلو تتل علقة تغنتات من ما زي متشيلون خالي فريز ولا intervention زي توصيل له من يمكن على الله زي خيلن تغنتات بايتا أيوزله تقرأي جن تايجت إن واجن أفتو إمباكت جن من نجارنا خينا نتا يجيرو نتايلنا 74% unemployment فطيرو صونا بإمباكت تواقعنا مالتي زي مسعانا صبو كاب 8 بليون دما عدا فطيرو تقرأي زي لا خالي قدايون هاي إمباكت بخلت نتبي حدا $5 بمعلت نحروسيدنا يخويننا تقرأي هزوي تسعى حالي نتبخلت برسنتو دخا خوينو له ويجعنتو 74% وحس غيرو نغيرو مقوزوركو بزيد حرو خوينات كعا 85% بمولو زي وحس كوين اللوم نقومات
ፕሬዚደንት ንግድን ዘፈር ማሕበረትን ትግራይ ኣይተበሪሁ ሃፍቱ ዕዳን ወለድን ተዛመድቲ ጉዳያትን መፍትሒ ክወሃብ ንዘቕረብዎ ሕቶ ዘላቕ መፍትሒ ከም ዘይተባሃወ ገሊጾም تا جزء كم من نوع وسائل زيادة بحال توسخيت فاينانس يتوهبت عدان ولدن تفعله منهم عين مفتح كي توهاو قالوا توسخت متاعتات مهونا تقبرهم كي توهاو تعسر شو متوحد مستودر بانكتات ناب حراجين دحري يسعود متسئين فيلن مقعد مستجمرة تقال سي حتى أخيرنا غسيل نام زي رابط بزقورنا يمردا توم زبها المفتحات نسكع زمازو بعدنا حد عمتنا واحد زول توسخي دلتوهبنا له زي ما قدمي جانوري 2025 مالتي حز 5 ورح غير له حزون توم شعور بروبوز تقور مفتاحات ولا حد ناب تقوريتات ون 5 ورح حلفنا لنا ابتي مدرخ استرخبو حلف ايجنسي نقدن سدن تግራይ ኣይተገሩ መስቀል ታረቀን ኣማኻሪ ቁጠባ ግዚያው ምሕዳር ትግራይ ዶክተር ገብረ ህይወት ዓገባን እትሕቶ ክልዓል ኣብ ዝግበኦ መድረኻት ክቐርብ ጻዕሪ ከም ዝግበርን ንዕውትነቱ ዝተዋደደ ዓቕሚ ከም ዝጠልብን ኣብርሆም መንግስቲ ነወይኑ ካለ ነወይኑ ገይራ ይሓስብ ኣነፍቲ መዋጽ እንተ ተዛረብከ ይሓሰኒ ካብዚ እንደሓር ጉልበት ክህልወና እንተ ዳ ኮይኑ እንካ መንግስቲውን እንካፍቲ ሓይሊ ዕማም ናይ ነጋዶ ማሕበረሰቡን እንካፍተን 4 ዩኒቨርሲቲታት ናይ ትግራይውን ዝተዋጻጸ ጉልበት ዘለዎ ዝድመጽ ኣብ ትግራይ ይኹን ኣብቲ ሃገር ሓሳቡ ዘድምጽን ዘሕልፍን መልክ ዘሕልፍ ኣካል ከጣይሽ ክብገስ ኣለዎ ኢለ ዝሓስብ ሱ ጉዳያት ክልዓል ዝግብኦ ቦታ ክልዓል ያው ክንገብሪና ካብዚውን ብሰማዕናዮ ቀድም ሕዝውን ብዝነበረ እዚ ኦርጋናይዝ ምስገበሩ ኣካላት እውን ያው مزبلة أنا خيرنا كنا نتصلو كل عالم زلبوا نجارات ونكلعب قد محزز زي العلنا يوم كنا العلوم زلبنا توسخي حسراتهم نستمع حاجة شكل كايداتهم تحليهم وثقنا وتستعرف نتصلوا لينا من محدار من قدتات إثيوبيا هنزت من قد قرون بلت بزيتة حزلو جزي كيزازم زي تخفلك حسان زلو تسقم كرب حمد إن هنزت من قدي عنكفات خون كم زلو قليجوم من محدار وردا كل التولى على بوجنو مسك فليت كحسات تحيزو لعل عقمة وردا بمخانو جزيو من قستي فتح كقمة اللوحاتهم مسك حسات أساسيرو زاجيد بحجاو من قدي كابتو وردا زقرب حتى لنزبله كوميشن بلان تجراي بوجنو كم زلو تسقم زلوون ورداتات حتى أن بحجاو من قدي كفلت عقبايلو يرسلم قرمدن توسخ تلفزيون تجراي بسنك كوينات هنصت استقارة بروجكت منجد أسفلت وأروح خلته ولعلو حوزين نبلت عداق عرفن فلافلن لما محدار منجد تاتي تيبيا بززراربو مسرت اتمنجدي بتكال كونستراكشن هنصتو كم زقط المقلاصو يذكر سراتك وراجو باقربو تياك مسرت تسمم تنجرسن ودا سرا تقبطوال قدم حزي بروجكت حزو زنبره تكال سر كونستراكشن داغم هنصتن مقصال بزقربو حتى مسرتون تسمع معناينا ات بروجكت هنصتو كم زجمر زحبرو ابم محدار منجد ኢትዮጵያ መተሓባበሪ ዳይሬክቶሬት ፕሮግራም ህንጸት ፕሮጀክት ሰሜን ስንሻው አሰፋም ሕቶ ካሕሳን ካልኦት መሰረታዊ ጸገማት ነበርትን ንስራሕቶም ዕንቅፋት ይኾኖም ምህላው ይገልጹም ተውላዕሎ ወረዳ ጋር ተያያዘ አወረዳ ክልል ተውላዕሎ ዘሎ መንገዲ ህንጸቱ ተጀሚሩ እዩ ድሕሪ እዚ ግና ሕቶ ይግብአኒ ተታሒዙ ንስራሕትና ዕንቅፋት ኮይኑ ጸኒሑ እዩ ዛጊዱውን መፍትሒ ኣይተገበረሉን እዚ መንገዲ ኣብ 2026 ዓመተ ምህረት ፈረንጂ ንክዛዘምዩ ትጽቢት ዝግበር በዛ ካይዳ እንተ ኮይኑ ግና ብዝተሓዘሉ ጊዜ ከይዛዘምውን ይኽእል እዩ ኣብ 2016 ዓመተ ምህረት ዝወፀ ሓድሽ ኣዋጅ ክልላት ካሕሳብ ዓለን ክኸፍላ ጸዲቆ ይዝበሉ እቶም ሓላፊ ብመሰረት እዚ ድማ ህንጸት እቲ መንገዲ ከይጓተት በተደጋጋሚ ንዝምልከቶም አካላት በደብዳቤ አፍሊጥና ኢና ይብሉም ለዚህም አንዱ ምንድነው ከዚህ በፊት የነበረው አዋጅ ቁጥር 1160 ቅድመ ሕዝ ዝነበረ አዋጅ ቁጽሪ 1161 እዝባር 2011 ኣብ ሓምለ 2016 ዓመተ ምህረት ክልላት ካሕሳብ ዓለን ክኸፍላ ብዝብል ተተኪኡ ቅድመ ሕዚ ብምሕዳር መንገድታት ኢትዮጵያ ዝኽፈል ዝነበረ ካሕሳ ሕዚ ብክልል እዩ ዝኽፈል ምስ ዝተታሒዞም ዝለዓሉ ሕቶታት መፍትሒ ክግበረሎም ድማ ንክልላት ደብዳቤ ጽሒፍና ኢና መለስ ፍስሓ ኣብ ትካል ስር ኮንስትራክሽን ሓላፊ ፕሮጀክት መንገዲ ወቅሮ ነበለትዩ እቲ መንገዲ ኣብ ዝሓፀረ እዋን ተዛዚሙ ንተጠቃሚ ክነርክብና ተገበአና ብሰንኪ ዘይተኸፈለ ካሕሳን ካልኦት ቀረባትን እቲ ህንጸት ክጓተት ክኢሉ ይብል ቶሌላ ሶልፍ ተገይራና ስራሕ ተኣቲና ንሕና እውን ቶሌልና ዘለና ማሽን ኣሰማሪና ሕብረተሰብ ካብ ረግረግ ክንገላግሎ ኢና ድሕርቲ ድንጉ ኮይና ከም ተቐድሚ ሕዚ መፃና እያ ደንጊና ኢና ሓደ ወርሒ ከባቢ ጠጠው ኢልና ኣለና ሓመድ ካብ ጠጠው ካብና ግን ከምኡ ተቐፂልና ከዓ ያው ጽቡቕ ኣይኸውን ካት ቆሪፅናስ ዋልካ እዩ ታይዝ ኾን ልዕሊ ልምዓት ዕንቅፋትና ወይ ሽግር መፍጣር ይኮና ልዕሊ ሕብረተሰብና
እተስተልዓለ ጸገም በመምሕዳሮም ጥራሕ ዝፍታሕ ከም ዘይኮነ ኣመሓዳሪ ወረዳ ክልተ ውላዕሎ ኣይተ ኣስመላሽ ገብረስላሴ የብርሁም ከም ወረዳ ውስጥ ጸገምና ሓላፍነት መውሰድ ለይካልና ብልዕልና ዘለውን ሓላፍነት ክወስድ ይካልና ንሕና ካሳ ኮሚቴ ጣይሽና ዓቂና ገሚትና ሰነድ ዳሊና መረዳቱ ኣተኣኻኺና ሒዝና የና ሕዝውን ናይ ግረጋንቲ ዝኒየ ማሽናት ግን ጠጠው ይብላለዋ ንኽልተ ሰሙን ንወርሒ ንመዓልታት ጠጠው ይብላለዋ ትኽክል ተሓረስታ ሒዝናት ምርዳእ ጌርና ሰላማዊ ዝኾነ መንገዲ ክኣቱ ንፅዕብ ስለ ዘለና ኢና ልዕሊያ ዝኸይድ ኣካል ተለየ ግን ያው ልዕልነት ሕጊ ናይ ምርግጋፅን በቲ ኣዋጅ መሰረት ያው ክንፍጽሞ ምዃና ርዱ እዩ ማለት እዩ ምስ ካሕሳ ተኣሳሲሩ ዛጊድ ብሕጋዊ መንገዲ በቲ ወረዳ ዝቐረበ ሕቶ ንኮሚሽን ፕላን ትግራይ የለን ዝበላ ሓላፊት እቲ ኮሚሽን ዶክተር ሃንሳ ተኽላይ ከምዚ ዝበለ ጸገም ዘለወን ወረዳታት ሕቶን ብሕጋዊ መንገዲ ከፍልጣ ይግባእ ኢለን ብቲ ወረዳ እውን ከም ዓይነት ሕቶታት ኣይቀረበን ጸኒሑ እቲ ናይ ክልልና መምርሒ ናይ ካሕሳ እውን ተወረዳ ንምልከቶም ኣካላት ሓዊሱ ኮሚቴ ጣይሹ ትካሕሳ ገሚቱ ሕቱኡ ብስሩዕ ከቕርበለው ኣብ ካሊእ ጉዳያት ከምኡ እዩ ትሕቶ ክሕተተሎ መጀመርያ እንታይ እዩ ትሕቶ እንታይ እዩ ኢድና ዘሎ ጸገም ንርእዮ እሞ ድሓር ልክዕ ከምቲ ካልእ ስራሕቲ ዓቕሚ ብዝፈቐደ መጠን ጣዒምና ንሰርሖ ኣለና ጣዒምካ ክስራሕ ኣለዎ ልብል ሓሳብ እዩ ነይሩና ሕዝውን ከምኡ እዩ ትግራይ ሕዚ ዘለዋ ቁጠባዊ ዓቕሚ ከቢዱ ዝበላ ዶክተር ሃንሳም እቲ ህንፀት መንገዲ ከይቋረፅ ግና ምርድዳ ይግበር ከም ዘሎ እየን ዘብርሃም ተሪፋትና ለላ ግዜ ከመይ ጌርና ብጣዕሚ ፋጢና ልቱል ዝጠፍአና ግዜ እውን ልክሓስ እቶም ካልኦት ጠጠው ኢሎም ዘለዎ መንገድታትና እውን ስራሕ ብዝጅምርሉ ከመይ ጌርና ንውድኦ ዝዓመት ልብል ግን ንሰርሕ ኢና ዘለና ተስፋ እውን ኣለና ትካል ዕቋርን ልቃሕን ኣክስዮን ማሕበር ደደቢት 1.2 ሚልዮን ብር ዝዋግአን 10 ብኤሌክትሪክ ዝሰርሓ ሞተራት ንሓርበኛታት ትግራይ በርኪቱ ተስፋይ ታደሰ ተወሳኺ ኣለዎ ትካል ዕቋርን ልቃሕን ኣክስዮን ማሕበር ደደቢት ብሰንኪያው ትግራይ ዝጋጠመ ጆኖሳይዳዊ ኩናት ንምምካት ኣካሎም ንዝጎደሉ 10 ተጋደልቲ ኤሌክትሪክ ሞተር ከም ዝሓገዘ ዋና ፈጻሚ ስራሕቲ ትካል ኣይተ ሙልጌታ ብርሃነ ይገልጹ እዞም መናእሰይ እዚኦም ክሕገዙ ካብ ዝግብኦም ኩለይ ብጣዕሚ ዝልካ ክትግምቶ ዝግባእ ነገር ኣይኮነን ግን ዋናው ነገር ምሕሳብ እዩ ምሕሳብ ተሃልዩ ኩሉ ንወፅሖ ምዃንና ኣብነት ምርኣይ ዝኣክል እዩ ዘን 1.2 ሚልዮን ቅርሺን ተገዚአን 10 መናእሰይ እዮም ሎማዓንቲ ሓደ ሞተር ሳይክል ተዋሂቦም ኣሎ ኣብ ልዕሊ እዚ ድማ ንቐጻሊ ካልኦት ማሕበረሰብ ምንትን ሓገዝ ክገብሩሎም ኣካውንት ንሕድሕዶም ብሓደ ሸሕ ተኸፊትሎም ኣሎ ሎማዓንቲ ስለዚ ንሕናም ከም ትካል ክንከታተሎም ኢና ተጠቀምቲ ተሓገዝ ዝኾኑ ተጋደልቲ ብወገኖም እተን ኤሌክትሪካል ሞተራት መዓልታዊ ጸገማቶም ከም ዘቃለሎም ይዛረቡ ቅድሚ ሕዚ ብውንቸር ዝንቀሳቐስ ነይረ ካብ ውንቸር ከዓይና ኢሎም ሞተር በፂሕ ኣለኹ ብጣዕሚ ሕጉሳነ በቃ እና ኣነ ተሓጉሰ ኣለኹ ተረፉ ዘሎ ብፀተይ እውን ብዙሓት ኣለው ንሳቶም ከምቲ ኣነ ተሓጉሰኒ ይኮነ ክሕጎሱ ተስፋ ዝገብር ንሓገዝ እዚ ክቕፅለልና ኢና እንደሊ በቃ ኣነ كيف سايبلني بقى حجي كسرح ولا كسرح بصور زي غيره كسرح خله قدم خزي بولشر سود فان جزعنا لنا بسونات شجرنا قلنا ندفعنيرنا خزيين وعنا لا دسللنا بوتاخ نقاساس نخيلنا بيانس بقى بنشتيس اغرنا دارغا باغرنا هم تنقاساسنا نحسو دديت موتر هينانيا طعم اننا نا لزوم استرف بصوتنا له همزي حجز غبرلم بتحتنا نحت وكازيا سللاون خزي لا تمرتي خاتيه أتحاوري مع خلط عنا حيلتا ጸጥታ ትግራይ ተገለለ ካሕሳ አብርሃም ኣብ ደገን ውሽጥን ዝርከብ ትግራዋይን ፈታው ትግራይን ንጉድኣት ኩናት ዝገብርዎ ሓገዝ ተጠናኺሩ ክቕፅል ሓቲቶም ደደቢት ሎማዓንቲ ዝገበርዎ ናይ ኣካል ጉድኣት ተጋደልቲ ኣብ ስራሕ ክውዕሉ ካብ ዓራት ተሲኦም ስራሕ ከስራሓ ዝኽእላ ሞተራት ን10 ተጋደልቲ መሃቦም ብጣዕሚ እየ ዘመስግን ስለዚ ኣብ ቀጻሊ እውን ነዞም ተጋደልቲ እዚኦም ኣብ ምሕዋዮም ኣእምሮኦም ኣብ ስራሕቲ ክነጥፉ ኣብ ህንፀት ናይ ትግራይ እውን ዓብይ እጃም ክፃወት ዝኽእሉ ቆልዑ ስለ ዝኾኑ ኩሉ ትግራዋይ ነዚ ናይ ደደቢት ዝገበርዎ ሎማዓንቲ ክዓስል ንሱ መሰረት ገይሩ ድማ ነዞም ተጋደልቲ ቀልጢፍና እንተሓጊዝናዮም ናብ ስራሖም ክውዕሉ ዘግብር እዩ ምክትል ስራሕ ፈጻሚ ትካል ዕቋር ልቃሕን ኣክስዮን ማሕበር ደደቢት ኣይተ ሳሙኤል ክፍሎም ትካሎም ንምልስ ተጋደልቲ ናይ ልቃሕ መስራሕ ከም ዘመቻቸው ኣረዲኦም ብፍሉይ ድማ ናይ ተጋደልቲ ንድዲአር ዝምልከት እውን
ናይ ልቃሕ ኩነታት እውን ኣመቻችሎ ብፉሊ ማለት እዩ ተመለስ ተጋደልቲ ናይ ድልያ ስራሕቶም መስወዱ ከመይ ገይሮም ሓርሶም ክኢሎም ና ሕብረተሰቦም ና ቤተሰቦም ካኣቱ ዝኽእሉ ሓርሶም ዘኽእል ናይ ልቃሕ መስርሕ እውን ኣመቻችና ኣለና زخبركم تملكتنا زينات التلفزيون تقرأ حزونا قد سلي سعبو تبصابات بيزنس زعلتنا أنا بخم كنا بتصح مسارحنا في تجربة ما حزنا تقربي حزون أنا حكم سنة يمسجنا تغلطي سلام طعنا هبلي زخوركم تملكتنا نزعل الزحرنا يوم زينات بيزنس حيزا قريب لكم مكتتالكم عديمه اب استفلالي شغطات زرو زلو نهر واقا كاب اواننا باواننا وسخي خيد مهلاو اب عداقا عد حقي كعدقانك شيطان زرخبنا ينبرتي كتما مقاله قليصن نزي صعيبو اب علتاهم من نبابرن صقمي فترلن مهلاو يحبرا شويتم العالم مستن عدقتن شيتن وغنات صانحيت كيرال مغنيات كل تفلط نجار يلي قن لو خالي عدي تتعينو يخيد له يوم سيخو يروي مزول ناي فرنجي قد هزيمة صنيرو هزقن السوق يله هذا سنة وزي صنيرو هزقن كاوزي سناوي يصعندر هذا قلب يجوزوا هذا من ناي فرنجي حاجة هذا قلب بلي عملنا زان قحط شو وقت من نقطة أنا اليوم ناي مشاء ده نيرو ملي أنت شيء ده هذا ما قدس ناي فرنجي درس يلا بزح ناي فرنجي قد يقبلني أروح حاجة إنه زني حاوش حق زنار يلا هذا حاوش ناي فرنجي بتعم خوير زين لذي خمسة قدما زي 15-16 شهور نيرو هزقن إسرائيل خلتيون سواتي زيتي شنغورتي كوميدرة انقاقحو هم ونطاف بتعملها بالخبده هذو انقاقحو سي إسرائيل خلتي مغزا مالت انقاقحو استايو تنقاقحو تمرتي اسلامي هم نخدلو عشان بتعمل خويلنا اينه بتعمل فيديو نورنا خبده ان قبله يا اچل نوعلو كل ነገር ሽምብራ ጽፍና ወሰቀين قبل مجمريا ميتي أسرتين جزائرة أو كذا أشيل إنه على لا 240 هم 240 لا خلتي قال يا خوين خلتي الساي مالك تعبي نورنا خوادين خلوا قلعت كعوية قبل درجة أوتحني هذا تجرا بتري من سرحتني يا خوين سي تادو موتين دقيقة تيكونهم هم يلنيو تشك عليك أن سرحتني هم يلنيو ندعي أبي لا بيهم نخرسي بتعمد أيونا جنو نايلني هذا تجرا تللو قرشي نهاري خلي زي ولا قرشي جن نهاري خلي نسقاوي رأمين جن نسقاوي رئيس خلي تبع القرش مخنا جن سعيد قبلت له حد قال تدخلي حد قال له قدمي جنا وزعد جنا أو دخلت خورة تقبر له ونقدر إندستري كوكازات أرنيو نقدر إندستري كوكازات أرنيو تو حورة سبتنا قالي ونسوي لك عامو بالعلي دحر كتر اللي حسوا له كوينو زي وق حسوا لني أو فزوق حسوا لني أو هفتي جنزل هذا خالي ولا عد خالي ولا واقعي ولا أب كتما مقالة نشديش تميتي دكان استيو تتكم تلقح أب حوية إيكونومي زدهبة مويا وسلطنا كم زابت محبر أكسيون مايكرو فاينانس عدداي جليسان قبرك زابير قدامو توسخلو محبر أكسيون مايكرو فاينانس عددين فرست كونسالت ديفلوبمنتن بحبر بمخان أبا كتما مقلم ندك أنسيو لقح بمتشاو أبا سوافر على عود سراح كابتن من قدم موسى جميرو نعوت الناس حجز ما يوصل سلطناته هيوان أبتز وهاب زل سلطنات تساتف دك أنسيو استوهابن سلطنان لقحن بأقواب بمتقام أبا ممحياش من ناورن أبرتي أن كم سرحي جلسام سلطانو بتعامي حارف دس فيديو يا هم يجرنا بلان هم نحز هم يجرنا هم نجد هم يجرنا سرح عدلها من فتر يزنا قرنا له يا طبعي ما تكجمر تلو خلب أو مي جميرة بعيد راش جميرة يا خزلا أو طبع كومي خزلا ظرف قيرس دابونا نيرس حموش ورحي لا بالتنا كالغير ما تي ظرف قيرية ظرف قير تلخو كومي حسيب جيت حنا بشقط يعتر نخنا قد مالتي دونكانيو ندام كافت شقط حالفس قال ون سلازلني نعون كعويه يزدل ندبلوكيت سلازلني تشقط قلنا غيره تندا بلوكيت ونس كسر حل وصايخه قدمي عتاوي خا مو تفلطو لك عتاوي خا لفلط خي وصايخه لتفلط لك 150 عتاوي تغيرها ያው 100 قرش توصيحه ز 50 ትርፍ ሐላ ማቱ እሱ ተፈልጥናይስ ምንም ንጎድና ነገር የለ ይጽቡ ከአደድ አነ ባደዳ የውን እግር ተኸይለ
حجون ياو تسفى قبر هند تدلخوا ورشا قنيس ناوز عاوي سرح كخلوات مالتنا على في قلقالو تركب هزبي محبر أكسيون مايكرو فاينانس عدداي آيتا يوهانس حاقوس عبا كتمام غلا 600 دقيقة عنستيو تملميلان نسلسة تخطاتالتي معالتات ما يوصلت أنا كم زوهابا نيردوم 600 دقيقة عنستينا ملميلان لنا نزل 600 عب 6 كفلة كتما إنا مدينة لنا زي لسلسة معالتي تخطاتالنت نهو سلطان أيو زين سلطان زين قالين وسيلة لخلاعي جزي ندوال ولن إنا قالين دوما قرا حدشتي تنمسرتاوي ناي نقدي صراحتي فلتتها جبيتنا تناي لقح محاوي أتعدد لقحناون إذا مسرت غيرنا كنا مهاوينا قدم حزي عبات أغما جنزب زنبرة أجام نمفتحن بفلاي دما عباتن من قديم التحازا مزجب حساب من ملاس عدانا ملكيتو زوهاب زلو سلط أنا مخانو آيتو يهانس وسخم يحبرم أفت مسرتاوي ناي نقدي بهاريات بزعة المنقدي كل واقم للو بزعة تنزو سرتن قرشي أمن تايكو على اللون تناي تحزا مزجب حساب معلوم زيتات أفلتو تمسرته تغيرنا يو نصباح تسوسر قرشا معلو وعلو تي تكال زملسون بوانو بتخكل بغوبو من تكملس كاب وزف نصا زخونه لقح من تكلونا إنا أقدمنا تناي سلطنا مدلو غيرنا يزلنا زخبركم تملكتنا حزد ما كنتات شرف وصا زر صدقانا كتكتاتلو كنكدكم سلام علتاوي صوصوات بيزنس تقاتلنا تمليسنا زخبركم تملكتنا علتاو زيناتنا نمزام زغارينا صوصوات سبورت زعلاتيو صوصوات سبورت وش تعدن وصان دما مسارحتنا حبن كحسا حزلنا كقرب سناي صانحيت صنا بلي كم يتصنحوا زخبركم تقاتلتنا اتخلتوني مسجن ناب فلماي زعبا سجيره بمغنيات زخري مبل 34 عامت عوت جنبوت إسراء أب استفلالي كابيتات تجراي ودرا سبورتي كايد لهم أب ورداتات خلتوا العلوز راون برتا وقرن أزمن داس لاسن تبع للنخبرو أب أبياتت مرتي من العلات سبورت مفتارن سجنات نمفراين زعلم ودراتي كايد لهم أبلات تجراين نبرت ورداق يحتخل استسات فلقت ما تكون سجرون تخيدوا مالهم كابزبت وساخي ركب حزبتات سلام نفتارن أب مونغو كلات تجراين عفارن نمتنخارن دمكتن زخرن بعد جنبت إسراء أب مونغو كتما عداق حموسن وردا دالول كل العفارن صوتاك وسجر تخيد لهم اتبع الكساب زازم أب كتما مقل حويسو أب خالوت كابيتات تجراي ون وردرات سبورت كغطو اليوم زرزرنا بزحزنا لزعبا كنسجر كلنا قند علامنا ناب قطمات ليغ حاد إثيوبيا مزنباري كبرو أبالات غانتا كوعس سجر زالان بسات زاربو مالو اتا غانتا نتتل من معوات دما أب حيا لممد تركب كبرم تسفاي داسيس ولو
بسندانة فدريشن كعوس أجري تجري كاب زحلف عصر شعت ميزاك كسب كل تجمبوت بكتمات تاكسو من عروان بستقيدة مزازم قتمات وانجا بان كم بس ساتيفا شامبيون كوينا زازمت كان تاكعوس أجري زلان بس بدرجة هجرة بكتمات جين كاب سالت ولدر ساتيفا نا بقتمات ليك حد مسنبر مدلاو ناقبرتها تركب عدوان كسو من زجرنا كشا حجي حرف زغنا وتصيتنا مزجنا بهاجر درجات لا يزولو نايجين كاود درون حرف منفس فتيرنا بصبق زغنا نايتم سبريت سمعت كم نهار تسفى قبر زولو ددر حيار لنا تنكر زلايو كم ملا إثيوبيا مستمهانو إننا نحنا نسو آمنا حيل زل ترينينج كم مسرح نركب بدرجة زبان تجرين ساتيفهم زمزجبو وسيت أبتي غتصالي زكايل هجرو درز بلد ساعات نمزجاب من العالم زفتر لهم زاربو تساعات نسلطان تاجانتا نابليك حد مصبرك عند علامة نايبلوم دمت حزبنا أين أخوينا نخدلنا بخلاي درجاون ذاتي مزيا حادث تيب نمعباي توانا علامنا حادث تيب عبينا تيب سدت باستفالة تسبع أوريت زبات نزول لمن نسي أبزاك لبزي أتحاويفو نايوعلو عقم نخفتر عوية المحيزنا نكاس أصلنا ماتي ያው ተማሕበረሰብ ወኪሉ ሳተፍ ተጫዋታ በጣም ደስ ዝብል ወነ ይስማዕ ከሕላፍነት ናይቱ ኣብ ኬንዳ ኣብ ቁር ዘሎ ህዝቢ ናቱ ሶኒቁ ስለ ዝኸደየ ቃ ዓውዚ የምጽዋ ከይዱ ወፍት ናይ ኢትዮጵያ ዝግበር ውድድሩን ርግጠኛ ዓውዚ ክደግሞ ኢለ ዛምን ጋንታ ኩዕሶ እግሪ ዛላንበሳ ብተኻታሊ ውፅኢት ንክተመዝግብ ዘኸላ ኣብ ውሽጢ ዓድን ወፃእን ዘሎ ተወልቲ ዓዲ ኣብ ጎና ኮይኑ ምድጋፍ እዩ ዝበሉ ኣባላት ጋንታ ዝተጀመረ ድጋፍ ተጠናኺሩ ክቐፅል ድማ ይላበዩ تولد عادي كم تمجمرة جميرو وزنارة هزون كتسيلو تقدموا زجارنا دقف بتعمين أنا مسكن ندهر حاجة زجارنا دقفون تثبيت الناجرنا أنتوا جورنا دقفكن كابل بنا مسكن نتهز دس بينا هون من اللي سكعفت نخرج لنا قعزة يا وتنطر طريبلين كانت هذا بس هذا على درجة نحن نصح كلنا هنصارينا طعم كبير سقايز ركب هزبنا تمازاويلو أو كيندا أو كوريا صح يزنا برزله يا وسجنا كخفتن زرخن زو حدث لسه زخنا رديت كأنون أيسسعلنا جهم زم دكاي تقرصنا عي تقرصنا أخمنا على إذا نازله نا بتعم دسل ون نزله هزبي كالي جزء تمليسو أمر بوت وقالت خوينا خالي تأمر كسر الحزب لنا ጋንታ ኩዕሶ እግሪ ዛላንበሳ ኣብቲ ብደረጃ ሃገር ኣብ ከተማ ጂንካ ዝካየድ ውድድር ንኽትሳተፍ ዘድልያ ገንዘብ ንምርካብ ንግንቦት 2017 ዓ.ም ኣብ ከተማ መቐለ መድረኽ ምትእኻብቶት ንምካየድ ከም ዝተዳለወ እውን ኣባል ኮሚቴ ምትእኻብታ ጋንታ ክብረ ኣብ ገብረ ሚካኤል ይገልጽ እዛ ጋንታ እዚኣ ንኽልልና ንዘዋና ንከተማ ዛላንበሳ ወኪላ ስለትፃወት ዘላ ኣብ ውሽጢ ዓዲ ዘሎ ተወላዲ ኣብ ወፃእ ዘሎ ተወላዲ ኮላይ ፈተውቲ نزاغان تازيا بزخلو نحجزو يصاوع زغبر سبورت منقساس አካል ንሕውየት ስነልቦና ይኹን ዝተስተኻኸለ ቁመና ኣብ ምውናን ወሳኒ ምዃኑ ሰልጠንቲ ገሊጾም ኣለዉ ሕልፍ እኳር ከም ሰብ ከቕርበዩ يتبارك أبرها كريستا أمانيلن مكونن برهنن أبا مسلطن أكل بقعة بلانيت كتم عدوى منقساس أكل ككايدو زرخبنا يوم سلطنت يوم زي منقساس كابا أكلون لبوناون حيت بتوسخي أبا مفتار معريكم وانا عبي ربح كم زلو يزاربون أكل بقعة سبورت انقساس تي ربحا كاب نجزار اسخا خوشت إيزي جمر مغنياتو بوقع زخونا أنا أكل قومنا خلو كاي جبر سنفنا يرحق لقنا بصراحة تجوه يجبر سبورت صريح خان زي صريح خان توعلو معلتي أفضل عليه لو سبورت صريح خا توعلو علون نقع خا توعل كل صراحتها بكل نجار كا تمال صبويو سبورت سي نقحاتي زنا سبورت تقامي سوي زحمة طرح السرح سوي مسلو تعيسوس كم محمامك سبورت خمس راح جنزاز اللي سوي مسلد زوج حساب سبورت سرح عن الكاس شكوري ولا دمي ولا اللي يقل دلكا قالتو بمون السرح زلو حمو يكون مالتي طنقا يزقبر زلو بتوسخ دما يبلو اتوم سلطنتي ابت ماخله مسلطنت بقعه اكل تصمبيرم زحش عرس امنت كوننو مخالم يገልጹም ካፍቶም ተጓዳኝ ረብሑ ኸዓ ብቁዕ ማሕበረሰብ ይሃንጽ ካውኻ ስፖርት ኸዓኒ ኢንተርናሽናል ላንጉዌጅ አለው ድምጽ የለን ምዝርራብ የለን ግን ኔሽን ትውልድ ግን ናብ ሓደ ኩርናዕ የምጽእ ስፖርት ካብ ዝጅምር ኣነ ካብ ዝረኸብኩም ጥቕምታት ጥንካረ ኣሎ ኮንፊደንስ ኣሎ ኣነ ብስፖርት ያው ቅድሚ 5 ዓመት 6 ዓመት ጀሚረ ያው ኣብ ነፍሰይ ግን ጽቡቕ ለውጥ የርኢ ምክንያቱም ተፈላለየ ሕማሙ ነይሩ ክብደት ነይሩ ካልኦት ናይ ትፋስ ምቁራጽ ነይሩ እና እዚ ኣብ ስፖርት ካብ ዝኣቱ ግን
ኩሉ ኣካላተይ ምዕሩግ ኮይኑ ረኸበ ኣለኹ ምንቅስቃስ አካል ዕድመ ኾነ ጾታ ዘይፈሊ ንኹሉ ዘድሊ ምንቅስቃስ ምዃኑ ዝገለጸ ኣሰልጣኒ እቲ ማእኸል መሰልጠን ብቕዓት ተሻለ ወልደ ገብርኤል ውሕስ ጥዕና ንምውናን ኩሉ ማሕበረሰብ ክሰርሕ ይግባእ ይብል ስፖርት ማለት ሕዚ ሓደ ሰብ ዝሓስቦ ወይ ተሓሚምካ ገለገለ ዝምጻእ እዩ ዝመስሎ ግን ስፖርት ማለት ጥዕናኻ ንሕትሕሉ እውን ኢኻ ትመጽእ እንድሕር ኣርኪው ድማ እንድሕር ተሓሚምካ ድማ ሕማምካ ንምጥፋእ ሓደ ሽኮርካ እንታይ ዝባል ሚኒማይዝ ንምግባር እዮም ዝመጽእ እና ኣካል ብቕዓት እንቅስቃሴስ ግድን ተሓሚምካ ብቻ ኣይኮነን ዝሰርሕ ወይ ድማ ተገዲድካ ክሰርሕ የብሉ ሕዚ ወይ ተመጋገባና እውን ጽቡቕ ስለ ዘይኮነ ማንም ሰብ ትሪኦ ዋላ ወዲ 20 ገለን ወዲ 30 ገለገለ ሕማም ይዘኒ ካው ዘይተደለየ ርጉዲ ዘይተደለየ ገለገለ ስለ ዝመጽእ ኩሉ ማሕበረሰብና መጽኡ ክንቀሳቀስ ይመክራ ኤሮቢክስ ናይ ዓበይቲ ኸውን የብሉ ወይ ድማ ናይ ወይት ምቕናስ ኣይኮነ ጥዕናኻ ንኽትሕልውን ክትመጸለካ ክሰርሕ ኣለካ أنا كل محاورة زني يوزع عدوان كابيان زلو موسينا أنا جوين قبر يمكر. خبرات ملكتنا زينات سبورت تلفزيون تجراي عبد مكتاز أنا خمسة نعم مكتاز خمسة مسكينة ببزلهم برختي. حضرتن زرزر زيناتاتن كمدمات أبزوات بيزنس سبورتن زحز على تو زيناتاتنا بزازيمنا مريضكم سلتكتات الودما كبرت يابلنا ببزلهم سنة